مستعدين ان هم يخشوا يشتغلوا معانا، ونعمل لاول مره في مصر كل حاجتنا من الاول للاخر بشركات مصريه ومعدات حتى مصريه. السلام عليكم واهلا بكم. زي ما عودنا حضراتكم دايما بنتابع اخر التطورات الجاريه في المشاريع القوميه، وفيديو النهارده مميز لاننا هنعرض فيه اخر تطورات مشاريع النقل في العاصمه الاداريه الجديده، واللي بتشمل 3 انواع من القطارات الحديثه، وهم القطار الكهربائي من نوع LRT، والمونوريل اللي بيعد احدث وسيله نقل جماعي في العالم، والقطار فائق السرعه اللي بتوصل سرعته ل 300 كيلومتر في الساعه. لاحظنا مؤخرا ان في ناس كتير بتخلط بين ال3 انواع. هنعرف في الفيديو الفارق بين كل نوع قطار، واخر التطورات الانشائيه لكل نوع فيهم، وموعد افتتاحه. هنعرف كل التفاصيل، تابعونا لاخر الفيديو. قبل البدء لا تنسوا الاشتراك بالقناه وتفعيل جرس الاشعارات. بداية هنتكلم عن مشروع القطار الكهربائي LRT، وبالمناسبة هو نفس القطار المستخدم في مترو الأنفاق النسخة الأحدث، لكن مساره سطحي وعلوي، يعني بيمشي على سطح الأرض والكباري العلوية بدلا من الأنفاق تحت الأرض. القطار الكهربائي هيخرج من المحطة الرئيسية وهي محطة عدلي منصور بالقاهرة، وهيتجه إلى مسارين مختلفين. الخط الأول هو اتجاه العاصمة الإدارية الجديدة، والخط الثاني هو اتجاه العاشر من رمضان، وهيمر في طريقه على مجموعة من المحطات اللي موجودة بالصورة. سرعة التنفيذ ماشية بشكل مذهل في اتجاه العاصمة الإدارية الجديدة، وأعمال الإنشاءات وصلت لمناطق كتير في العاصمة الإدارية. زي ما هو واضح لحضراتكم، على اليمين موجود حي المال والأعمال، وتم الانتهاء من بعض المحطات داخل العاصمة الإدارية. من المقرر بدء التشغيل التجريبي للقطار الكهربائي بعد 3 شهور في أغسطس القادم إن شاء الله. تاني نوع قطار بيتم تنفيذه هو المونوريل، اللي بيعد أحدث وسيلة نقل جماعي في العالم، وبيتميز المونوريل عن باقي القطارات إنه بيمشي على مسار أحادي مغناطيسي، بيعمل بشكل ذات القيادة وبدون سائق. المونوريل هيكون قادر على نقل 45,000 راكب في الساعة الواحدة، وحاليا بيتنفذ خطين. الخط الأول هو خط العاصمة الإدارية اللي هيربط القاهرة بالعاصمة الإدارية، ودي هتكون المحطات بتاعته، وهينتهي تنفيذه العام القادم 2022. أما الخط الثاني وهو خط 6 أكتوبر هيربط محافظة الجيزة ب6 أكتوبر، ودي هتكون المحطات بتاعته، وهينتهي تنفيذه 2023. أما ثالث نوع قطار هو القطار فائق السرعة، واللي هيربط العاصمة الإدارية بالمدن الجديدة. في الشرق هيربط العاصمة الإدارية بالعين السخنة، وفي الغرب هيربطها بالعلمين الجديدة. فاللي جاي من السويس أو اسكندرية ورايح للعاصمة الإدارية هيقدر يستخدم القطار فائق السرعة. وحاليا جاري تجهيز أعمال البنية التحتية لمسار القطار، سواء شريط القطر أو أعمال الكهرباء اللي هتمده بالطاقة. وكل ده بينفذه تحالف وطني من شركة المقاولين العرب وأوراسكو. من المقرر الانتهاء من المشروع وبداية تشغيله في عام 2023. عاشت ولادنا، عاشت أبطال ولادنا، ولادنا لحد آخر الزمان. دامت بلادنا وارزاق أمجاد جدودنا، ونحققها بجهودنا مجد أعظم من اللي كان. عاشت ونخليها بكرة نحلم بيها، زي ما هي انتهت حياتنا احنا كمان نديها، ونعوضها مكانها وفاتنا ونحقق أمانيها. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك، واكتبوا لنا في التعليقات ايه المشروع اللي تحبوا نناقشه في الفيديو القادم إن شاء الله. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.